السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وسعادة. اهلا بيكم معانا في القناة، ويا رب يا رب تكونوا مستفيدين معانا ومبسوطين معانا في القناة. عايزين تفاعل بقى واشتراكات وشير. عايزين نكبر القناة شوية. قولولي عاوزين تعرفوا ايه في القناة معانا. النهاردة كده بعد رمضان بقى الواحد وحشه في رمضان القهوة، فجات لي الفكرة دي اللي انا اتكلم عن القهوة في رمضان. القهوة بعد رمضان. بص اهو على السيرة الناس ماسكة هي القهوة تيم هورتنز، وانا كنت هتكلم عن تيم هورتنز دلوقتي. تيم هورتن ده اشهر كافيه هنا في كندا. ده قهوة كندي. بص موجودة، بص الناحية التانية اهو. بس دي مش القهوة نفسها، يعني مش قهوة كبيرة هنا. ده كده جوه السوبر ماركت الصغير ده، شايفينه؟ ده سوبر ماركت صغير زي ما بنسميها احنا بقالة او سوبر ماركت صغير او بتاع. جواها في على الجنب كده حاطين المكن بتاع القهوة، وواحد واقف عليها بيعمل لك القهوة، او انت بتعمل لنفسك القهوة بتاعت ايه؟ بتاعت تيم هورتنز. هو بيقول لك ايه في هنا ايه تيم هورتنز برضه. بس انا ايه هكمل لكم يعني. مش هقطع الفيديو، هكمل معاكم هوريكم في كام واحدة تيم هورتنز في المنطقة، بس دي الحتة الصغيرة دي. من كتر ما هو مشهور ومن كتر ما هو يعني الناس هنا بتروح كله بيشتري منه اكتر من ستاربكس كمان. ستاربكس مشهور وفي كتير بيشتروا فيه وحاجة معروفة جدا، لكن اكتر الناس تيم هورتنز. وافوردبل زي ما بيقولوا، يعني في مستوى المواطن العادي اهو. تاني واحدة معدية من غير ما تكون اي حاجة. بص بتاع اللي محطوطة هنا. تاني واحدة معدية برضه ماسكة نفس القهوة. يعني معلش الهوا ممكن يكون مؤثر على الصوت. ده برضه بيبيع قهوة. ده اصلا مطعم وبتاع معروف زي ماكدونالدز. ماكدونالدز الناحية التانية اهو. برضه ماكدونالدز في كتير بيشتروا منه قهوة. القهوة بتاعت ماكدونالدز حلوة برضه، جربتها قبل المقاطعة. برضه ده بيبقى فيه قهوة. ده الفطار بتاعه ممكن تجيب القهوة مع البانكيك او مع الساندوتش البيض مع البطاطس بتاعته دهيت الهاش براون زي ما بيقولوا. موجود برضه نفس الطلبية دي في تيم هورتنز. فكل الطلبيات ممكن تلاقيها في تيم هورتنز بسعر احسن من الاسعار اللي بره. 7-11 ده برضه بيبيع قهوة. كل الناس بتبيع قهوة بس والحمامة دي ما عندهاش قهوة. بس برضه كله بيروح في الاخر لتيم هورتنز. ليه بقى؟ الطعم كل الناس برضه يعني انا مش عارفه. لو ان شاء الله ربنا يكتبها والواحد يرجع بلده او بتاع، او الواحد سافر او بتاع، الواحد هيرجع للطعم العادي بتاع القهوه بتاعه ازاي. لما برضه شهر رمضان، ما طبعا اول ما الواحد ما بيفطر وبتاع برضه بعمل نسكافيه عادي في البيت وكده. لا مش دي القهوه اللي بتمزجني. مش ده النسكافيه. انا مش بشرب قهوه، انا بشرب نسكافيه عادي، بس مش ده النسكافيه اللي بيمزجني. لا. خلاص الواحد اتعود عليها. حتى جوزي بيتريق عليا، يعني خلاص بقيتي مدمنة التيم هورتنز وكده. وعرفت كمان اللي هو فتح فرع او فروع في السعودية، فده حاجة حلوة. يا ريت بقى يفتحوا في مصر كمان. واحدة جاية بس جايبة مشروب ساقع. بص انا هنا يا دوبك عديت اللي اهو المكان ده. هو واحد هناك هنا. في مول اهو، المول بتاع يونج اجلينتون. في واحد جوه هنروحه، بس في واحد هنا دلوقتي. ده كده المحطة بتاعت اجلينتون. في واحد هنا، شايفين ستاربكس اهو جنبه على طول تيم هورتنز اهو. هوريكم بس ده فرع بره كده لوحده، يعني محل بره لوحده. ده فرع بيبقى كبير وليه القعدات والجلسات بتاعته وكده. تشتري وتروحي على طول ايه. يا لهوي على الهوا. ثواني بدخل جوه. افتح يا عم، افتح يا عم. بصوا المكان بس وحشته. ده اللي بيبقى فيه متشردين كتير عشان جنب السبواي، فبيبقى فيه متشردين كتير، ما بحبش اقعد فيه. زي ما انتم شايفين كده المكان بيبقى فيه طوابير، بالذات الصبح بيبقى فيه طوابير كتير قوي.
في حاجات بيبيعوها بقى زي ما انتم شايفين هنا، بيبقوا خاصة بتيم هورتنز نفسها، بيبيعوا حاجات زي كده، سواء ستافي سواء مجات، بس بتبقى غالية شوية. بس يعني الستافي دي ب16 و15، المجات بتبقى ب24 وحاجات زي كده. شايفين الحاجات اللي زي دي كمان ممكن بتجيبوها من على الاب بتاعهم او بتشتروها من المحل هنا عادي يعني اهو. وكده الحاجات اللي عندهم ممكن نشوف برضو الحاجات اللي بيبيعوها هنا اهو. بصوا دي تنوع الحلويات بقى اللي عندهم، دي بيسموها تيمبتس، دي بتبقى الواحدة ب34 او ب35. ده الدونات، انواع الدونات اللي عندهم في حدود $2 يعني $1.70 $1.60 حاجة زي كده. في بقى بيبقى انواع مختلفة جديدة بقى على حسب الموسم دلوقتي، عشان موسم الربيع الايستر زي ما بيقولوا بيبقى منزلين حاجات الشكل ده، كل موسم بيبقى منزلين اشكال مختلفة من فوق. وفي الكوكيز بيبقى في حدود $3، ده السبيشال، بص حاجات زي كده. وفي المافن بقى اللي هو بالشوكولاتة وبالبيري حاجات زي كده. وفي كرواسون فيه بالجبنة وفي العادي. وفي البيجل ده جميل جدا، ده بيحشوه جبنة، بيحشوه بيض، بيحشوه حاجات مختلفة. البيجل اللي تحت ده برضه بيبقى بحدود $2 وشوية، ولو حطيتوا له اضافات بقى الجبنة والحاجات دي بيزيد بقى شوية، فده برضه بيبقى حلو برضه. وفي حاجات زي دي كده برضه بالجبنة اهو. والطلبات عندهم بقى سندوتشات بقى، عندهم سندوتشات وعندهم شوربة وعندهم حاجات تانية كتير، طلبات كتير. وبيبقى في طلبات، وفي مشروبات ساقعة، وفي قهوة ساقعة، وفي القهوة العادية. هنروح على الفرع التاني واوريكم ايه هنا. بصوا بتبقى في قعدات بقى كده هنا، هوريكم الفرع التاني بيبقى فيه ايه اللي هو يعني بتطلبي ده كده، بتطلبي بتقفي في طابور وتطلبي. ثواني سوري انا عاوزه منديل. الساعة هم منزلين كمان عرض دلوقتي، لو اشتريت قهوة بتاخد الدونات يبقى $1 زي ما وريتكم. الدونات بيبقى حوالي $2 عشان بتطلبي القهوة. لو طلبت القهوة يعني يديكوا ديسكاونت، يبقى الدونات $1. وبيبقى في كمان اب تبعهم لو نزلتوه بيبقى فيه زي بتجمع بوينت، كل ما بتشتري قهوة بتاخد ايه، بتجمع البوينت دي كل ما بتوصل لحد معين مثلا كل 400 بوينت بتبقى ليك قهوة مجانا. القهوة المجانا دي بتبقى اي حجم، حتى لو الاكس لارج. برضك ممكن تاخد دونات مجانا، تاخد على حسب كل حاجة بيبقى مكتوب لك كام بوينت تديك ايه. الدونات برضك ب400 باين، في الكوكي والحاجات دي ممكن ب300. بيبقى مكتوب لك في الاب كل حاجة بكام بوينت. انا بص يا دوبك عديت الطريق اهو، وهنزل في المول اهو، المول الكبير اهو. هنزل بس في الفود كورت تحت، في تيم هورتنز. فشوفوا احنا في المربع ده وهنا شايفين دولارما هناك خالص في اخر الطريق ده، يعني شارتين بس في تيم هورتنز تاني. وانتوا ما شفتوش هنا الا ستاربكس واحد بس. ففي المنطقة دي بس كام تيم هورتنز؟ 3، وعلى بعد شارتين في واحد رابع، بس التالت ده صغير. بس انت يا دوبك انت بس المكنة موجودة وانت بتعمل لنفسك المشروب. ده بقى فود كورت كبير اهو زي ما انتوا شايفين، في كذا مطعم، في KFC، في تاكو بيل، في مطعم هنا فيلا مدينة ده عربي. وهنا تيم هورتنز اللي هنا بقى حلاوته فيه ايه، في الجهاز دهوت اهو. بصوا يعني انت ممكن تيجي من هنا وتقف في الطابور عادي وتطلب، او تطلب من الجهاز ده اهو. طلبنا هنا كده وعملنا الانجليزي. بصوا في بقى كل الطلبات دهيت، في مشروبات سخنة، مشروبات ساقعة، برضك مشروبات ساقعة بقى اللي هو دي الكافي، بس دي مشروبات ساقعة سخنة اللي هي
قهاوي، في موكا، في لاتيه، في فرنش فانيلا. العيال بيحبوا الفرنش فانيلا. في كابتشينو، كابتشينو بيبقى ب3.69. القهوة العادية بتبقى دولار، ده الميديم، $3.83. يعني لو مثلا لو جبنا السمول $1.60. في الستاربكس بقى اصغر حاجة $5. فشوفوا الفرق بين الحاجات. يعني دي اللارج بتاعها $2. فانا مش شايفة، مش جايبة على السعر اهو. الصغيرة $1.69، اللارج $2، الاكس لارج ب2. طيب هنا بص، ده بيجيبوا دايما الصندوق ده للناس اللي هم اللي عمال وبتاع، بيجيبوا كله مع بعض عشان ايه، يفضوا، بيبقى معاهم كوبايات والصندوق الكبير ده اهو. ماشي. ده في هنا بقى الاكل، الطلبات، الحاجات اهو زي ما قلت لكم. البيجل ب2 وشويه، ولو عاوز بقى تحشيه جبنه everything بيجل ده بيبقى حلو، وفيه عليه كل الحبوب زي ما بيقولوا عليها. تحط فيها تشيز، تحط فيها فيجيتابل، تحط فيها اي حاجه. وفي الدونت بقى والحاجات دهيت، كل انواع الدونت. ممكن تجيب العلبه كامله. العلبه النص درزن اللي هو 6 بيبقوا ب7، 7.5. 12 واحده ب13 كده يعني. دي زي ما قلت لكم عشان سبيشال، عشان دلوقتي ب2.5. طيب احنا نطلب. وفي البيتزا منزلين قريب، منزلين البيتزا والكرانش دهوت بيحبوه العيال. ده مشروب ساقع بالفواكه، وفي في تلج. ده العيال ده بيحبوه برضك، بيشتروه بقى في الصيف. وفي الساندوتشات زي ما قلت لكم، ساندوتش ب5. فين البيتزا؟ ده نيو. لا، فين البيتزا؟ فين يا جماعة؟ مش جايب البيتزا ليه؟ والبتاعة دي برضو دقتها طعمها حلو. ممكن مع السندوتشات هنا. مش شايفة البيتزا. المهم خلينا في القهوة. انا مثلا عاوزة قهوة عادية، ودبل دبل دبل دبل، يعني 2 كريم و2 شوجر. ماشي. وعاوزاها ميديوم، واعمل اد وخلاص. تشيك اوت. عاوز حاجة تانية؟ لا خلاص اهو ده السعر بتاعها. كونفيرم. عاوزة سكان. ثواني بقى عشان سكان. بعد ما عملت سكان قالوا ايه، اكتب اسمك عشان ينادوا بيه. طيب دلوقتي هيقول لي ادفعي بقى. باي. طبعا حطوا التاكس. كريدت. طيب خلاص هدفع بقى هنا. نطلع الكارت وخلاص كده. دلوقتي بقى ايه، بينادوا عليا هنا اللي هما ايه، خلاص عملوا الطلبية. فكده هنا سهل. خلاص خلصنا هنا، وهينادوا عليا اللي هما خلصوا الطلبية وكل حاجة. وكل بيشتغل هنا. بس مشكلتهم بقى كله بقى هنود هنا. كلهم هنود. كل اللي بيشتغل في تيم هوردرز بقى هنود. في ماكدونالدز هنود. مسيطرين على الموضوع. فظاع. فحلاوة تيم هوردرز اللي هو كندي، فهم بيشجعوا الصناعة الكندية طبعا. تاني حاجة اللي هو زي ما قلت لكم في متوسط اسمه ايه، في مستوى المواطن المتوسط يعني. فكله بيجي يشتري الفطار بتاعه قبل ما يروح الشغل بتاعه. فهتلاقيهم كله جاي على هنا. العيال اول ما بيطلعوا من الاستراحة بتاعتهم في الغدا بتاعهم، تلاقي الدنيا دي كلها مليانة من العيال اللي طالعين. فاكتر مكان بيشتروا منه القهوة. وصراحة هيوحشني اكتر حاجة لو سبت كندا صراحة.
بس فحبيت بحبي لتيم هورتنز حبيت ايه اعمل لكم فيديو عنه. لو حد بيحبه زيي يقول لي في التعليقات. لو حد استنفع بالفيديو يا ريت بقى لايك وشير وسبسكرايب، وما تنسوناش بقى في الفيديوهات اللي جايه وتقولوا لنا عاوزين تتفرجوا على ايه، ونشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه، باي باي.